اللي بيخاف من ربنا ده لما يبقى تاجر هتشتري منه وانت مطمن، لانك واثق ان عمره ما هيغشك، لانه في الاول وفي الاخر بيعامل ربنا. اللي بيخاف من ربنا ده لما يبقى ابن عمره ما هيقبح فيك ولا هيكسر خاطرك لما الزمن يميل عليك، ولا عمرك هتسمع منه حاجة تزعلك. اللي بيخاف من ربنا ده لما يبقى مديرك في الشغل هتلاقيه بيتقي ربنا وبيقدر تعبك، بيديك حقك في كل حاجة بتعملها وزيادة من غير ما تطلب ده ولا تحاول تلفت نظره. اللي بيخاف من ربنا ده لما يبقى زوج هيصون عرضك وبنتك وهتبقى أمانة في إيده، عمره ما هيجي عليها ولا ينيمها معيطة ولا هيسمح لحد إنه يجي عليها. اللي بيخاف من ربنا ده لما تكون زوجة هتتقي ربنا فيك وفي بيتك، هتكون سندك وأمانك، هتتقي ربنا في أهلك وتحافظ على علاقتك بيهم. خلاصة الموضوع، اللي بيخاف من ربنا مش بيعاملك ولا بيقيس انت بتعمل ايه معاه عشان يديلك مكانة. اللي بيخاف من ربنا ده بيتاجر مع ربنا بكل خير هو قادر يعمله، حتى لو الخير ده كان كلمة كويسة قادر يقولها لحد. وفي النهاية اللي بيخاف من ربنا ما تخافش عليه، لأن ربنا حرسه وبيرعاه وبيتولى أمره. فلو في نصيحة واحدة هقولها لك تغير حياتك والدنيا كلها، هقول لك اتقي ربنا، لأن اللي بيتقي ربنا ربنا بيقف جنبه ومعاه. سلام.